تمام. هذا السعال الرطب هو اللي بيعتمد على انه صار عندك مشكلة في اماكن تكون البلغم، مما زاد الى زيادتها. قد تكون بسبب التهاب او بكتيريا او مرض حاد بيؤدي الى حدوثها ومصاحبتها في الحدوث. فانت بدك تركز وتعرف انه صار عندك هاي القحة لمدة 3 اشهر متتالية مصحوبة بفترة مزمنة. مثال اسبوع، تروح فترة اسبوع، الشهر اللي بعده تيجي فترة اسبوعين كذا، لازم تروح على الدكتور. بالنهاية هذا نصيحة مقدمة لنا. طبعا تشوف الأمراض هاي كلها على صفحاتنا. إلك ليلك وعلينا اللي علينا، والسلام عليكم.